غادي نحضر معكم glaçage اللي ممكن تزينوا به la tarte ديالكم، كيجي ساهل وكيحضر في رمشة عين. غادي نحتاج 8 ملاعق من السكر، غادي نزيد لهم كذلك 4 ملاعق من كاكاو اللي يكون نوعية جيدة، غادي نضيف لهم كأس ديال الماء يكون من الصنبور عادي. غادي نحرك الكل جيدا حتى نحس بهم متجانسوا ليا. غادي نزيد لهم كذلك كأس آخر من الماء، غادي نحرك الكل جيدا وغادي نوضعهم فوق النار اللي تكون مهيله، ونخلي الخليط ديالنا حتى يبدا يطبخ لينا بحال هاد المرحلة كما كتلاحظوا معايا، وتحيد منه ديك الرغوه اللي كتكون بنيه ويرجع اللون ديالو مركز، يعني يرجع اللون ديالو اسود. في هاد المرحلة ملي غادي يوجد لينا في هذيك المرحلة غادي يبدا يتقال لينا، غادي نطفي عليه وغادي نزيد ليه 2 المعالق من الزيت، زيت عادية، وغادي نخلط الكل جيدا. من بعد غادي نحيدو من فوق النار ونوضعو في اناء، غادي نخليه يبرد. ومن بعد هذه المرحلة ممكن انني نزين به la tarte ديالنا او الحلويات ديالنا، كيجي غزال بالصحة والراحة.